جنتي تدورين على فصالات تليق بجمالك؟ اليوم جبنالج تشكيلة ما تتفوت، دشاديش 2025 بقصات ناعمة وخياطة تحجي ذوق، كل قطعة بيها أناقة وتفصيل يرضي كل البنات، موديلات تنفع للبيت بس شكلها وكأنش طالعة لمناسبة. شوفي هالموديل نازل بتناسق يفتح النفس، والقماش قطن ناعم يبرد الروح ويخليج مرتاحة، خياطة نظيفة، والموديل نازل ب style ملكي. هذه الدشاديش مو بس تلبسيها، تعيشي بيها أنوثتج، حتى اللي تحب الدلع رح تلاقي ذوقها بها القطع. القصات مصممة بعناية حتى تناسب كل جسم. شوفوا الفصالة هاي كلش راقية وتخبل. الفخامة مو بس بالألوان، حتى بالتفصيل والخيط. الموديلات هيج تشرح القلب وتخليج مرتاحة ومرتبة. كل دشداشة تحكي عنك وعن إحساسك بالحسن. لا تنسين الراحة أهم، بس الجمال هم ضروري، وهنا حصلتي الاثنين. إذا تحبين الخياطة المرتبة والذوق العالي، انت بالمكان الصح. شوفي للنهاية، لأن كل موديل أحلى من اللي قبله. وشاركي الفيديو ويا صديقاتك حتى يعرفن شنو الجمال العراقي الأصيل. وإذا عجبك لا تبخلين علينا ب like واشتراك، لأن الجديد بعده واصل، وفصالك علينا دايما بالمقدمة.